بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنهم بأراستم هرنا نافقي كبتي نبينا محمد عليه الصلاة والسلام زبولو وتبقسنا من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رب العالمين حد بارئو خير تدليلو أبدينو فقهي يهبو فهم نايدين ربي يهبو مو كابتي أقداسي أبهوتنا كنت نقولو زلنا قداي ناي سلاتيو سلات قدم مؤتاوكا كمالا زلوو طهارا كمالا زلوو شروط نخلو عبت زحالفة النار أنا يلنا حجون تنتريفا زلوها قدمي سلات مؤتاوكا كمالا زلوو أبناي طهارا زملكت نعوينا هنرئي أبتي ناي مجرشا وسيدنا يزنبرنا بدحالفة ودو شرط مخانو رئينا ودو دماني طرح نسلات نخسجد وين زي كونه كل جزء عبادة أبتفتو زخون عبادة ربي زفتو نعوك تفتس من كلخا ودو غير كاوين كتقرب من كلخا تزبلت مخانو أبقى لقل أوانات وين نسلات راح زي كونه نتواف وين ودو كتقبر واجبيه أب كعبة خيدكا طواف كتقبر كلخا طواف القدوم يكون طواف الزيارة وين طواف الإفاضة ويطوافنا عمره خون كله زخلو زي بزي طهارة بزي ودو أيكونيني ودو قرآن الكريم كتقرأ خلخاون ودو غيركا تقرأ مالتيو كم وين حادثب أب جنابات أنيحو كدقس انتدأ خوينو غناتو خوينو تناي سلات ساعات ودو غيرو كدقس وين ازوين كابتي فتو مخانو كم وين أبزخون اوان ذكر الله نرب الذكر تدأدي لها قراءة القرآن يكون مستهارخا مسودو كوينكا كتقبر كلخا عبادات تزبلت زيو كم وين كابتي مستحب زخونلو ودو دماني حادثب كدقس انتدأدي ليو قبليت كدقسن كله من الباش صلاتو سجيدو وتر سجيدو ودو انتدأ زي نبرو ودو غيرو كدقس زت دبلت زيو لأن النبي عليه الصلاة والسلام إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة لهم أما دقسيها كدقسن كلها كمتين صلاة وضوء تكبرو كم وضوء قبريها نيمانا يقول دقس كم وين دعاء قبري لهم النبي عليه الصلاة والسلام مبار مسودو زت تححاز علماء تذكروا المسح على الخفين والعمامة والجبيرة ثلاثة نقرأ لنا خف بقربة تسرحه وينعود مسل روجيد عينت كالسي عينت بجرك تسرحون أب قرخان تدأ لبيس كاين لخا نعو بمدرازون ودو بقع يخون الكايو بس شروط الله كما لا زلو كموين العمامة عمامة كجبر خلو قدمين كأسيروم بفلايد ماني بزي تحتي تنحاجو مامتيهم تقلل سلزبولوز نبور قصم ترح تخفت نيرا مالتيو نخلو كبتنو يشجر سلزخونه نعون مقدمة الرأس غير مسيحكا خم ودماني تعمامت كتمسح كدرس كم تخيلون بزعبو كنرينا كم وين ودسب تدأ مقدات اللو خوينو جسون تدأ اللو بإيدو وين قسل اللو تدأ خوينو تدأ تشفينو اللو خوينو تقسلي ودو كجبر كله ويكحت أبن كله انتهي كجبر اللو نزبل نزيتات كنرينا أولا الخوف زبهال مسح على الخوف كنبل كلنا ما يلبسو على الرجل أب إقرخا تلبسو نقر بجكا جاما مالتيو نعو لبسكا بجاما تأتوه ويون نبينو نعو لبسكا كم جاما زمسل كاب جلد دتسرحي وكاب قربت دتسرحي خوفي بحال خفاف كأني جمعه مالتيو مس خوف دمان علماء انت يتحازو الجورب مالت دما كالسي مالتي وي بيجرق بطوط بزخونه نجر تسريحو زلبس نجر اب اوان قريخون وي اب زخونه اوان دلبس زي خوف بحال مالتي كله بتقلالو حكم المسح على الخوف ودليله مباري نزي ودو كفل اكلات ككل مسجبر كابو تبصح كلخاس كدرزو خم تخيل اب علماء
انت عينت شروط كما لا كم دلو تذكروا نعو كنرئينا لكن المسح على الخف اب كالسخا في الله تيشرت زمال انت دا خوينو ويون بقربه تسرح انت دا خوينو مدراز باتفاق اهل السنه والجماعه جائزيو فقديو اهل السنه والجماعه كابتم اهل السنه والجماعه زي كونوا كالوت كم رافضه دلو دفليلون ابزي نطب زلو مالتي ابناي فقهي انتايو اهل السنه خبت شعارناتهم مسح على الخف كبري مالتي وهو رخصه من الله تخفيفا زي رب العالمين دفكو سلنان زغرهالنانيو رب العالمين عبدنا ما جعل عليكم في الدين من حرج له دشجر دصقم دصابب نجر عبدين رب اي جبرلنان يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر رب العالمين كو كفكسلكم دا كغرهالكم دا انبري كشغرلكم ايدلينيو رب العالمين زف كسلنا بزح نغرات الله امو زي مسح على الخوف تدا كالسي تخدين كالخا وي خوف بقربت تسرح اب جامه خاتي خاي صنيحكا مليسكا ودو غيركا كتمسح انت دا ادليخا فقود مخانو بزح احاديث لنا مالتيو ولذلك امام احمد بن حنبل اذا مسح على الخفسي ليس في قلبي من المسح شيء يبلو أربعة دخون حديث له ازي ثابت مخانو رسول زغبرو صحابه زغبرو مخانو مسي منم زطراطر نجر يبلون ولذلك حديث له الحسن البصري انتايبل حدثني 70 من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 زخونو يبل حسن البصري قبتم تابعين لصحابه زركبه كاب صحابه النبي 7 زخونو نجيرومني انه صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين خف نتي تلبسوا مزنبورو نعود راح بمدراز ودوم كم زغبورو زنجر دارغا 7 زخونو صحابه نجيرومني كاباتهم سمي عيبل مالتيو ولذلك حديث جرير بن عبد الله وين رايت ابل رسول الله صلى الله عليه وسلم بال ثم توضأ ومسح على خفيه النبي عليه الصلاه والسلام ابشن تدقص انيحم دحراي وضوء كل مسكبرو اب اغرم مسبصحو نتخف لبيسم مزنبرو نعو مسح غيرم دريزمو ابل مالتيو وقد اجمع العلماء من اهل السنه والجماعه على مشروعيته في السفر والحضر اهل السنه والجماعه دما اذا مسح على الخف اب مغشا زلو يكون ام مغشا زيلو كله طبعا ناتو غزيتات الله جائز للحاجه انت ادلي كاسي مسح كتغبر تخيلها اليوم وكذلك يجوز المسح على الجورب مسؤول التحاز ما جورب كالسي مالتيو بزحت علماء كالسوين كمتي مقام ناي خوفيو زبل له مالتيوم وهي ما يلبس على الرجل اب اغر خاز لبسيو اذن شروط كنت يالو سؤال كات راح تخدين كات تصنيح كخالصها ابو سؤال كادي خات درزس ولكن ما لا زلو قدم كنت هالو لا كما لا زلو قدم كنت بزو حلنا مالتيو اولا لبسهما على طهاره اب طهاره خلخا تلبسوا لك ولذلك حديث له النبي عليه الصلاه والسلام خوف تخدينهم صني حمسني حجي ودو مسغبرو صحابه ان رسول بزح يخدمهم نيرهم حجي رسول ايدوم وديوم رؤسهم مسدرزو اغرم كبصحو مسدليو كحصبو كوصالهم دلي حاده كابتم صحابه نتا تخدينهم مازنبرو خوف مالتيو انتي لما النبي عليه الصلاه والسلام دعهما يلمو لا يتوصال دحاني لمو فاني ادخلتهما طاهرتين ودو انكلني لبيسين اب طهاره خلخو لبيسين سلازنبركو دحناي توصايو خايلهم فمسح عليهما نخلتي اندماني بالعلي بزبانن درزا بيلمون النبي عليه الصلاه والسلام كله كفل اكلات ودو غيرهم نعاغن مستطهره خلخو ودو غير خلخو سلازلبسكوا حجي مسيح يزغبر يلهم مسح طرح غيرهم النبي عليه الصلاه والسلام تمام اذا حده كابت شرط خمالا دلو ناي جدن طهاره مالكا ودو غيركا دلبس كاين كونالون لبس كاين صنيح كالخا ودوكا فريسو كالو ودو كتغبرن كلخا مسح تغبر لانه اب طهاره خلخا سلازلبس كاين حده سترهما لمحل الفرد كوم دماني
فردي اجرخا تحاسبو سكاب عنكاريتكا كحصب الله ابودو سكاب عنكاريتكا بمولو زتلبسن تدا خوينو مودو غيركا خلخا لبسكايو مودماني نتا فرد كتحصب زلوا بمولو ادما دشفن كخون الله كاب تحت عنكاريتكا نتاحت تدا خوينو تلبسكاي زلخا ايكونني مالتيو كلته سالساي دماني طهارته عينهما اتا نبعلا اتا خوف طاهر كتكون اللوا قال نجر نجاسه انت دارجيس كالو صنيحكا وي قال ايكوننيو ابريسو كتمسح كتكبر ايتخلني خاناي جدن طاهر كتكون اللوا ثلاثه رابعاي دما ان يكون المسح في المده المحدده شرعا اب شرعي والسن زخونه غيزي له تمسح على الخوف ترخيبو يعني الكاسول كيكون كان مسح اندا جبركا سومن وي قال تصنح يكونن لا اب شرعي قدب الله انتي تقدبو انت دايلكا للمقيم يوم وليله انت دا ابعد زلو زي قشسب انت دا خوينو حدا معلتن حدا ليتن 24 ساعات مسح كغبر خل بدحريو خناي قدن كوصلو كحصبالو اغرو مالتيو حصيبو وضوء غيرو كامل وضوء كوينو بدحريو دما كلوسلو بدحريو يجمر مالتي مسح ازي مقيم تخوينو يوم وليله حدا معلتن ليتن يفقدو ايو وللمسافر جاشاي تخوينو خني 3 ايام بلياليهن سلسته معلتن ليتن يتصنح مالتي 72 ساعات يتصنح تي ادماني جاشاي تدي كوينو 24 ساعات يتصنح باري ازي شروط ازي كمالا اللو مسح زغبر ودو غيرو ساب كالسو رغود زبله وي دمان خوف انت دا تخدينو صنيحو مسح كغبر انت دا خوينو مجمريا مسودو كلخا زلبسكاي كخونالو كالاي دماني نتن ناي فرد كحصب زغبو نكلو دشفن كخونالو سكاب عنكاريتكا دبصح كخونالو سالساي دماني طاهر كتكونالو تخوف كوموين ابعد زلو زي غشن تدا خوينو زي غياشاي تخوينو 24 ساعات غياشاي تخوين دما سكاب 72 ساعات مسح كغبر يخيليو ازي تشروط ناي مسح مالتيو كيفية المسح وصفته كم يجيرو مسح يقبر نزبل دماني المحل المشروع مسحه ظاهر الخف بالعلاواي كفلي نايت خف نايت لبس كايز اللي خاكال سنتر اخدم درزون تر اخوينكا بالعلي خات درزو وذلك ان يمسح اكثر اعلى الخف بالعلي بمولو كابتي اصابعتنا اغرخا جميركا نابدانغا غصكا نلعلي تدرزو مالتيو كمز تحنطط دلخا يدكاف فنتتا بالكا اصابعتها خمسيلكا تسحبو مالتيو اذن حتى انتايبل اتوم ناي رسول عليه الصلاه والسلام زغلوصو انتايبلو رايت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح على الخفين على ظاهرهما نتلا عليه قدر زو اي رسول عليه الصلاه والسلام رئي يبلو بتحتي كونن ددرز مالتيو ولذلك سيدنا علي زدينا زكوني كله نتي شرع تختلكات خيديو برئتو زخيد نيرو تزخون ابزي ديننا ابزي شرعنات ناسني تمسح على الخوف بتحتي مدرزنا نيرنا اكن دي بزبانو ندرزو لكن بزبانكو ناي اغرخا خات درزو ازي دينا زنباري كمتا رسول زغبروا باي خخت كيدلكا وقد رايت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح ظاهر خفه ابلو رسول عليه الصلاه والسلام سني نتي لعلاواي قدام نعو كدرزو ريوم زبل حديث وين علنا مالتيو اذن ازي اوتي حدا كابتي اغبابو ناي مسح على الخف مالتيو كمون مدة غزي لو وسن غزي ولا كصوري انتخونه تكالسخا ولا ونصوري تخونه تخف لبسكاي زلخا غزي لو مدة المسح على الخفين بالنسبة للمقيم مقيم انت دا خوينو زي يا شي تخوينو يوم وليله حدا معلتن حدا ليتن مسح قبر مالتيو كاب زهري لو من تدا جميرو كساب نصباحيتو زلو زهري مسح اندا غبره كوعل كحدر يخيليو
للمسافر دما قياشاي تخوينو دماني يبيح له القصر قصر دفقودو قياشاي انت أخوينو 3 أيام بلياليها 3 معلتن 3 ليتن زاكل مسح اندا قبره اندا درزه ودؤ كمالي إخئلي مالتيو ولذلك حديث لنا حديث علي رضي الله عنه جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن أو ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم زبلا له حديث نقيا شاي 3 معلتن 3 ليتن نبي عليه الصلاة والسلام جيرمو كومو دما جعل كومو دماني زي ما قيا شاي زي كونه دما يوم وليلة حدا ليتن حدا معلتن يبلو مالتهم إذن مسألة زي مسح على الخف كابتيك في الدلو حدا وانا مقشات خون ويون قرب برتعيه اللو يخون ويون وصود تصق مكان تدأ خوينو ويون عب حمام دلو حاجة اندحر لك خوينو مسح كتكبر تخيليخا انتاي كي يبطلو انت دائلك إذا حصل ما يوجب الغسل بطل المسح انت دأ خف نيروكا لبيسكايو نيركا ودوك أكند زهلوكا لا جنابا انت دأ خوينكا نفسخا بملو تحتصب انت دأ خوينكا قلنا يقدن كتوصول لكا انت دأ نفسخا تحتصب زقبأكا خونتات اللو خوينو تخوف كتوصول يزلكا كومو دماني إذا ظهر بعض محل الفرد كومو دما انت دأ تتخدين كايز نبركا نتي فرد زخونس قبعا عكاريتكا ديشفن انت دأ خوينو تودو تي خوف بتقلو اللو مالتي انت دأ ترأيو كاب اقرخا تا خوف مسح سقبركات بتقلالا نايقدن ودو كتقبريخا مالتيو كمون نزع الخوف يبطلو المسح انت دأ مسح جيركا نيركا انت دأ اوتي خاية دماني تاو مسح تبالاش يالا مالتيو نايقدن كتحدث أبيخا مالتيو كإغرخاق تحاسبوا لك مالتيو كمون انقضاء مدة المسح انت دا 24 ساعات مليئو دماني حدا معلتن حدا ليتن انت دا وديو تجزيه دماني ودو كتقبر انت دا اخوين كان هيقدن او تصيخا كتحاسب لك مالتيو اذن ازي كمز زباله شروط ويقدم قنت كمالا زلو ناي مسح على الخوفيو ابتداء مدة المسح مع سيخا تجمر نزبل مالتي حدا معلتن حدا ليتن إلنا لنا نعم مكان معاسي اندحر دايلكا تبتدئ مدة المسح من الحدث بعد اللبس ودو غيركا كامل مستعارخا خلخا لبس كاين تنخوف تمام حجي بدحريو زهر سجيدكا عصر مساخله مسح غيركا ابزا عصر مسح زغبركايا كابات جمر مالتيو كابات جمر تام جمريا مسح زغبركا تبتدئ مدة المسح من الحدث بعد اللبس حجي زهري صبو غيركا ودوكا غيركا تا كالسخا لبسكايا دحراي عصر اخيلو عصر ودوكا غيركا نعن دريسكاين باري كابزا دريسكايا زلخا جميركا حجي 24 ساعات يوم وليلة تقصر مالتيو كمن توضأ لصلاة الفجر لهم صلاة الفجر ودو غيرو حدثب ولبس الخف بدحريون تا خف انت دا لبسوا وبعد طلوع الشمس أحدث بدحريو صحاي مسبرقه دقيسو نيرو نبل دحر تسيو حجو ودو بد إلى الله زهر مسكونه ويقدم زهري عبرفتي ساعة 10 تنترأو مسح انترأ غيرو كساب نصبحيتو ساعة 10 تزخون مسح كجبر خيل مالتيو نعم ازي بزعبا ناي المسح على الخوف مالتيو ازي زياده كنفلطو لنا كلا غزي كدغاغموينا لو مخنياتو حساب بستعلم كايو مليسو درساعيو كلا غزي خاص لزي نتقملو سلازخنا نزي غداي زي زياده كنفلطون تسنا ناي رسول كمي كم زنبرن نخلاتنا قديتها يخوننا مالتيو طيب كابزا حالفهم دحر مسح على الخوف علماء انتهي ذكروا المسح على الجبيرة والعمامة وخمار الرأس حدثب انت دقا ودي قودي ويقل تسيرو انت دقا جسو غيرو اللوب ايدو وياب اقرو ابتي
ውዱእ ዝግበረሉ ቦታ እዚ እንታይ ይበሃል ጀቢራ ይበሃል ማለት እዩ መጸገኒ ከምኡ ድማኒ ዕማመት ድማኒ ሙሉእ ዕማመት ኮይኑ ብፍላይ ድማኒ በዚ ትሕቲ ማለት ብትሕቲ ኣሕሊፍዎ ድጸንሐ ማለት እዩ ታ ዕማመት ብስርዓት ተለቢሳ ቀደም ዝነበሩ እንታይ ይገብሩ ማለት እዮም በዚ ናይ ጎረሮኦም ድማኒ ብኡ ድማኒ መሊሶም ኣሕሊፎም ድማ መሊሶም ጥምጥምዋ ታገጽ ጥራሕ ትረአይ ማለት እዩ ብፍላይ ኣብ ቦታታት ቁሩ ደሎ ወይ ድማ ብርቱዕ ንፋስ ዘሎ ከምኡ ኢሎም ኸዱ ነይሮም ማለት እዮም እዚ እውን መስሕ ክገብር ይኽእል እዩ ከምቲ ኢዱ ተጸጊኑ ዘሎ ጀሶ ገይሩ ዘሎ ኣብቲ ናይ ውዱእ ቦታ ነቲ ኻሊእ ክፍሊ ኣካላቱ ምስ ሓጸበ ኣብታ ተጎዲኣታ ዘላ ንዓ ድርዝ ጥራሕ የብላ ብልዕሊኣ ማለት እዩ እዚ መስሕ على الجبيرة عمامته ድማኒ ከምኡ ማለት እዩ إذن الجبيرة زبهل هي أعواد ونحوها كالجبس مما يربط على الكسر بجسو كون خيل أب إيدو تأثير له زلو وياب أقرب تناي ودو زكبر له بوتا ويون عنشت جيروم تسجينهم مولو بدحريو تأمتئمهم مولو نزي ودو انت أجيرو ودو كله مسجبرة أب أخبت صحن كله انت يجبر مالتيو بالعلي أطرح يدرزه أنه فتح يخنو بلين خيلنا تهاسي زلو مالتيو الحمد لله دين الإسلام أفكوس هبيلو لنا رب العالمين زخبر هاي جبر لنا كمون عمامته دماني تتقليلوا بتنحاجو جيرو خمزي أساسي روا دلو دما جدا فتحيا هاي بحالني أبو خلو خدور زي خيليو كمون حنت قالن السيتي بملو شفينا أسيراتو تقصيرو زلو كتفتحو دس أجمان تدأخون بسرعة أبسون تالي جيبو زلو تدأخونون كمون مسح كتجبر تخيل يا مالتيو إذن إذا عينت مسح على الجبيرة وارديو أب حديث النبي صلى الله عليه وسلم تتقشو زلو مالتيو ولذلك حد أوان أبقي زي رسول انتهى قاتمو حد سبأي بقات أمي جيشو من كله بزحات يمني روم صحابة بين متأزي تبهالت امني أب رؤسو وديقو رؤسو تخفيتو مالتيو حجي دم تراح كوينو دحار أسيرو ملو دك إسم مالتيو مستقصو نقوم مستسو ودوك قبر خلو أنتم سبات أنا احتلام غير جنابة إزلوكو انتاي كقبر سيد مانا خمزيلة تاريم اللوكم سوالو رخصان لنديو فقادان لنديو أبو خلوكو ويتيموم تراح كقبر إلو مسحاتته والله زي أساين فلت إنا رخصة يبلكاني لمو كميلو جنابان كلا خاسني أمو كوم إلك خاتسجد أي كونني مسولو تحاسبو ماي مسأتو بترؤسو مويتو مالتيو حجي النبي عليه الصلاة والسلام بالزربان أبو أم مسبسحي نبي حق تقطعهم إلهم إنما كان يكفيه هكذا إلهم نوع نتاقو نتارؤسو تفقي أزنبرت وي عميق أزنبرت نعا كأسراني روو بدحريو كالي كفل أكالاتو تحاسبو أبو أخبت سحكولو دما كدرزاني روو كم يخون دلو مالتيو إذن انت دا مقدات لكا أبئيد كايخون أبرئس خايخون تتأمت إمو اللو خوينو بشاش حادك هبتشرط كمالا دلو انتايو عقل نايتا تدليكا كابك حالف يبولون نيشتي أبزا ناي كورنا عيدو انت دا أخوينا بمولو كإسر يبولون انتاي دا أني نتا أبيلا دلا تهاريما دلا نعات راح كتغلل اللوا مالتيو إلا بدي كل خيط تغلل زي كون انت دا أخوينو زي كالي حكم اللو لكن دخانو قسلوين عليكا كتغللو انت دا أخوينكا ودو كتقبر سلازخوينكا نتا تهاسيا زلا نعات راح كتشفنا لكا مالتيو بدحريو ودو كامل تقبر نعا كتتقلق اي تخليني خاب اخت بتصحك لها قسابيلكا برئسيات راح تدرزا مالتيو ازي المسح على الجبيرة زبحال ازي حادك هبتي نايدينا رب العالمين أفكسلنا زلو مالتي كندي سبارلو أب أقرو محسيت زلو دتسبره ويون من الباشون جنابا خون أب زخونك في الأكلاتون جسوي هلو خون ويدماني مدحانيت جيروم أسيرو مولو تن كحاسبن زخلك في الأكلاتو يحاسبن نعا جن كبتصحن كلن تاي جبر مالتيو درز عبيلو بمدراز طرح يأكل مالتيو إذن إزيتي كخون دلو أمني مسح على الجبيرة إذن ماني الحمد لله دينا زشجرن دتأجمن كم زي بقولو مالتيو ورب سبحانه وتعالى
نابتي خير كوفقنا نزحممو رب العالمين شفاء يورد لهم اندابنا نايلو متحستنا ابزن ود بخالي تحستو كساب نراخب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد